إن يغب عنا السنا أو يزد فينا العنا من لنا إلاك نرجو ربنا. إن يغب عنا السنا أو يزد فينا العنا من لنا إلاك نرجو ربنا. في دجانا إننا قد وضعنا حملنا يا رجانا أنت منجانا وملجانا هنا. لا إله إلا الله محمد رسول الله من لنا إلاك نرجو ربنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. كما سمعتم أيها الإخوة حديث اليوم سيكون حول محور الشباب، إن كان العنوان فيه ما فيه، لكن أحاول قدر الاستطاعة في هذه الأمسية أن أذكر بعض الأمور المهمة التي تتعلق بالشباب. وقد سمعت في التقديم أن المحاضرة تكون بالفرنسية، لكن العكس تكون بالعربية ويكون الترجمة في الأخير مختصرة إن شاء الله حتى لا نأخذ من أوقات الإخوة الذين جاءوا مبكرين إلى المسجد، ونحن نعلم أن الوقت يضيق بين المغرب والعشاء والناس يحتاجون إلى أن يعودوا إلى بيوتهم مبكرين متناسين أن هذا الشهر هو شهر الصيام والقيام وشهر العبادة، وإن بقوا في المسجد حتى الصباح فلهم أجر وثواب عند الله. أيها الإخوة المؤمنون، الحديث حول الشباب أمر صعب في الغاية، لأن هذه المرحلة مرحلة الشباب هي أهم المراحل، مراحل العمر وأخطرها، من أهم مراحل العمر وأخطرها، وذلك لما تحمله من شجاعة ومن قوة ومن فتوة ومن إرادة في البناء والتجديد ومن حب في الريادة والسبق. هذه الأمور هي التي تجعل الأمة تبني آمالها في الشباب، فجعلتهم معقد رجائها ومحط آمالها. لذلك نهيب بشباب الأمة أن يعيدوا لهذه الأمة مجدها وكرامتها وعزها طالما فقدته منذ أن ودعنا الدين الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. فلو جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا الزمان ودخل مساجدنا ومشى في شوارعنا ما عرف شيئا من الدين الذي جاء به إلا هذه الصلاة، كما أخبر بذلك السلف الصالح، وهو أثر رواه ابن وضاح في البدع والنهي عنها. لماذا الشباب أيها الإخوة، لماذا نريد من الشباب أن يحققوا
ويقدم ما نعتز به في هذا الحاضر وفي مستقبلنا وما يعتز به أحفادنا في أجيالهم المتلاحقة. لماذا؟ لأن الشباب أيها المسلمون هم أقدر الناس على تحمل المسؤوليات وعلى تحمل التبعات. هم أقدر من غيرهم، وهم الذين يأتون بالعجائب ويصنعون الغرائب. وإذا قلنا العجائب والغرائب من حيث الجانب الإيجابي وليس من الجانب السلبي، وإلا ففي بروكسل وفي أوروبا بل في العالم الآن الشباب يصنعون العجائب ولكن من الناحية السلبية. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يحفظهم. هذا هو رجاؤنا، أن يحفظ الله شبابنا وشباب هذه الأمة. الحديث عن الشباب أيها الإخوة في الحقيقة صعب جدا. إذن الشباب هم الذين يستطيعون تحمل المسؤولية. لماذا؟ لأن ثروة الأمة تكمن في الشباب. الثروة التي يظن الاقتصاديون أنها تكمن في الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث وفي رؤوس الأغنام والأسماك وفي المعادن ليست هي هذه الثروة الحقيقية، إنما الثروة هي الإنسان. ثروة هذه الأمة خاصة هي الشباب. ولذلك أدعو إخواني الشباب أن يفكروا في أنفسهم وأن يفكروا في هذا الكنز العظيم الذي هو عندهم بين أيديهم قبل أن يندموا عليه. ونبينا صلى الله عليه وسلم ينبه على هذا الكنز العظيم ويقول لنا في الحديث الصحيح: اغتنموا 5 قبل 5. اغتنم 5 قبل 5. اغتنم شبابك قبل هرمك، واغتنم صحتك قبل سقمك، إلى آخر الحديث. النبي صلى الله عليه وسلم ينبهك أيها الشاب لأن لا تضيع هذه الفرصة الثمينة التي بين يديك وتندم عليها يوم القيامة، لأن الله عز وجل يحاسب كل نفس. والشباب كما في الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لن تزل قدم عبد حتى يسأل عن إيه؟ 4. والحديث كلكم تحفظون الحديث: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. سيسأل الله عز وجل، يسألنا جميعا عما فعلنا في شبابنا. هل كنا في طاعة الله وكنا نأتي إلى المساجد ونصلي الصلوات الخمس؟ جزاكم الله خيرا. أم كنا نتسكع في الشوارع ونضرب هذا ونشتم هذا ونقلب هذا ونسرق هذا ونجلس مع هذا نكحته ونخون الأمان التي حملناها وقد هربت منها الجبال والسماوات فأبين أن يحملناها واشفقن منها وحملها الإنسان. هذا الإنسان حمل أمانة عظيمة. فإذا لم نكن في طاعة الله ووفق مراد الله نكون قد خلنا الأمانة التي تحملناها وأخذناها على أعناقنا. الشباب أيها الإخوة، شباب الأمة الإسلامية يجب عليهم أن يعوا هذا الأمر، ومن ثم يستطيعون أن ينطلقوا إلى أهدافهم العظيمة، أهدافهم التي ضبطها لهم ورسمها لهم الشارع الحنيف. لأن طبيعة الشباب وغريزة الشباب تتوق إلى المجد وإلى العز وإلى السبق وإلى الريادة. الريادة في شتى المجالات، في العلوم، في الفنون، في الرياضة، في الاختراعات، في التكنولوجيا. هذا الذي نريده من شبابنا. طبيعة الإنسان الشاب يحب أن يكون له سبق في جميع الميادين، يحب أن يحرز على البطولات. فليس الشباب هو الذي يلهو ويلعب
ويقضي أوقاته بالمراقص، ويقضي أوقاته في الشوارع، في القنوت، في الزنوق. ليس هذا هو المراد من الشباب، وإنما شباب المساجد هو الذي تكون له الريادة والسبق في جميع المجالات. إذا جئنا إلى الطب يكون هو الأول، وإذا جئنا إلى التكنولوجيا نجده مشاركا، وإذا جئنا إلى الرياضة نجده مشاركا، وإذا جئنا إلى الفنون نجده مشاركا. لذلك أنصح الشباب الذين يدعون الالتزام ويتركون الدراسة في المعاهد العليا وفي الجامعات بسبب أنهم ملتزمين ولا يحبون الاختلاط، فهذا أمر خاطئ أيها المسلمون. كثير من الشباب يخليش له اللحية ويدير العباية ويقول لك أنا ما خصنيش نختلط في الجامعة. يوم تراك خصك ضيع عباك عليك قدام تضيعت عشرات السنين، 20 سنة تضيعها. وإذا يصلون إلى السنة الثالثة الثانية من الجامعة ويتركون الدراسة تحت أمور تافهة. هذه النصيحة أيها الإخوة عضوا عليها بالنواجذ، وستفكرون دائما إذا سمعتم هذا الكلام حين إذا تركتم الدراسة العليا وجئتم إلى المساجد ثم تقاعستم عن العلم ستندمون على ذلك. نعم، نحن نريد المسلم المجتهد الذي يأتي في الفجر والعشاء والمغرب والظهر ويصلي الجماعة ويزور إخوانهم ويقوم بصلة الرحم ويزكي ويعمل كذا وكذا، لكن نريده أن يكون متفوقا في دراسته، متفوقا في الجامعة وفي المدرسة وأينما حل وارتحل. لذلك يقال أيها الإخوة، وهذا الكلام يقال: إذا أردت أن تعرف قيمة الأمة، إذا أردت أن تعرف قيمة الأمة الإسلامية فانظروا إلى شبابها. ما هو همهم، ما هو همهم، وما هو ما يشغلهم، ماذا يدور في جلساتهم، وماذا يدور في ندواتهم، وماذا يدور في رؤوسهم حينما يجتمعون. هل يتكلمون على الفتيات؟ هل يتكلمون على أنواع العطور؟ هل يتكلمون على أنواع الأقمشة والأنواع ديال الجين والأديداس والنايك؟ أم يتكلمون عن العلم وعن اللغات وعلى تعلم مسألة مهمة في الدين والدنيا تعود عليهم في هذه الدنيا والآخرة بنفع؟ ماذا يدور بين شبابنا في الأحياء؟ على أي شيء يتحدثون؟ فإذا كانوا يتحدثون عن العلم وعلى القرآن وعلى التكنولوجيا وعلى المعرفة، فحينئذ نقول آن الأوان لهذه الأمة أن يعود لها عزها وكرامتها. وإما إذا كان هم الشباب هو الدعة والطرف والبذخ والتفكير في أنواع السيارات المختلفة، هذه كتكت وهذه معشني، فصلوا عليهم صلاة الجنازة. نصلي صلاة الجنازة على شبابنا. لماذا؟ لأن الشباب الملتزم قيمته تظهر فيما يقدمه لهذه الأمة، وليس الشباب ليس للشباب تفكير أناني، وإنما يفكر في أمته، في أبناء هذه الأمة، في مجتمعه، المجتمع الذي يعيش فيه. إنه مسؤول أمام الله عز وجل. ماذا تقولون لله عز وجل يوم القيامة حينما يقف البلجيكي الذي ليس بمسلم، حينما يقف بين يدي الله عز وجل ويقول إن عبد الله كان مسلما ويعرف تعاليم الإسلام وأنا لا أعرف شيئا، فما مرة ولا مرة في حياته لم يدق علي بابا ويعلمني الإسلام. ماذا تقولون لله؟ جئنا نأخذ منهم الشماج، وجئنا نأخذ منهم زلوكاسيون، وجئنا نشتغل فقط؟ نعم، العمل مطلوب أيها الشباب، العمل مطلوب أن تعمل وتشتغل، لكن لا يكون هو الهدف الأسمى، وإنما الهدف هو أن تدعو في هذه الديار إلى الله عز وجل على بصيرته، تدعو إلى الله على علم وعلى بصيرة. إن الشباب والفراغ والجدة كما يقال هي مفسدة للمرء، أي مفسدة كما يقول أبو العتاهية. الفراغ أيها الإخوة ربما قد حان وقت الصلاة. 5 دقائق تسمحون وتأذنون أيها الإخوة؟ بارك الله فيكم. في الحقيقة هذا الموضوع يعني يحتاج إلى أكثر من 20 دقيقة أو ربع ساعة. الفراغ أيها الإخوة، هذا الفراغ الذي ينبه عليه نبينا صلى الله عليه وسلم ويقول فيه: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس.
وتعلمونه. الصحة والفراغ. الصحة والفراغ. الآن الإنسان صحيح شاب وعنده الوقت ما شاء الله، ولكنه يضيع كل شيء. عمر بن الخطاب كان يقول: لا إني أكره أن أرى أحدكم سبهللا. ما معنى سبهللا؟ أي في الشوماج، ما خدام ما خدام، لا خدمة الدنيا ولا خدمة الآخرة، سبهللا. فكلنا سبهللون، كلنا في الشوماج. قهوي ما شاء الله عامله، الشرف يقول ما شاء الله عامله، ولكن أنا أتكلم الآن إلى الشباب. أقول للشباب: إن همة الشباب ليست في اللعب ولا في اللهو ولا في أي شيء. وأذكر لكم بعض النماذج، لأن الإنسان حينما يريد أن ينطلق في هذه الدنيا ليصل إلى مراده وهدفه، الأهداف العظمى والغايات العليا التي لا تكون إلا بالعزيمة الصادقة وبالإرادة القوية وبالصبر الجميل والعمل الدؤوب. لا بد أن يتخذ لهذا المنطلق أسوة. ولنا في الصحابة أسوة حسنة. الصحابة رضوان الله عليهم إذا قرأنا سيرهم فإن ذلك له مفعول، له مفعولا، له أثرا. إن له أثرا على قلوب الناس وترسيخا في قلوبهم. أسامة بن زيد كلكم تعلمونه، حب ابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ترأس على جيش وهو ابن 18 من عمره، وال18 عام اختار النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون رأسا رأس الجيش، أمير الجيش. محمد بن القاسم رضي الله عنه فتح الهند والسند وباكستان وبنغلاديش، وكان عمره 17 في عمره، كان له 17 سنة. ومن ذهب إلى باكستان إلى كراتشي يجد اسمه منقوشا في محطة القطار محمد بن القاسم. هؤلاء الرجال الذي نريد أن يكون مثلهم وأن يكونوا قدوتنا وأسوتنا. عبد الرحمن بن الداخل لا يخفى عليكم هو الذي أعاد بناء الدولة كاملة وفي عمره 24 سنة. خرج لما أطيح بالدولة الأموية في الشرق، ذهب متنكرا إلى الأندلس، وكانت الفوضى قد عمت البلدان في الأندلس، وأعاد جمع كلمة المسلمين هناك وأقام دولة أموية أخرى من الجديد واسمه عبد الرحمن الداخل، كان عمره 24 سنة. محمد الفاتح، غيرهم كثير في سلفنا الصالح، ولكن نحن نتعالى ولا نريد أن نتعلم. أيها الإخوة، لا أطيل عليكم، في الحقيقة أريد أن أذكركم ببعض الآيات التي جاءت ثناء على الصحابة عموما وعلى الصحابة، بعض الصحابة خصوصا كسعد بن أبي وقاص ورقم بن زيد بن أرقم عفوا وغيرهم، ولكن أنا الوقت لا يتسع، فأحاول أن أترجم ما قلته بالعربية أترجمه لكم كما سطرته في البيت باللغة الفرنسية وأقرأه بسرعة. واسمحوا لي إن كانت الفرنسية شيئا ما ضعيفة جدا، ولكن أحاول قدر الجهد وقدر الاستطاعة أن أوصل إليكم هذا الأمر أيها الشباب. Donc j'ai bien dit, chers frères et sœurs, que la jeunesse est une période très importante dans notre vie, et aussi une période grave, c'est parce que c'est la période où le jeune est plein de force et de courage. C'est pourquoi notre nation se base sur les jeunes pour atteindre sa gloire et son honneur. Parce que personne n'est capable, plus qu'un jeune, d'avoir le courage d'assumer les responsabilités et de faire des miracles. Et je fais bien entre parenthèses, les miracles dans le bon sens. Car la jeunesse est la vraie richesse de notre nation. La richesse, ce n'est pas l'or et ce n'est pas l'argent, mais c'est bien la jeunesse. C'est pourquoi il est très important aux jeunes de connaître la valeur de cette richesse qu'ils ont entre leurs mains, afin qu'ils sachent comment en profiter, comme le dit le prophète alayhi salam, profites-en de 5 choses avant 5, profite de ta jeunesse avant ta vieillesse. Donc, on doit savoir, frères et sœurs, la valeur de notre jeunesse et sa participation dans la civilisation de l'islam avant et ensuite la civilisation mondiale actuelle. Car ce que récolte l'Occident actuellement
Et toute l'humanité actuelle, ce n'est que le fruit de ce que les musulmans ils ont cultivé, et surtout les jeunes. C'est pourquoi on doit savoir que le rôle de la jeunesse n'est pas dans les différentes sortes des habits, comme le Nike, l'Adidas et autre chose, ou dans les différents modèles de voitures, des 4x4, ou bien dans les parfums, de toutes sortes de parfums, car la nature de la jeunesse est d'atteindre le sommet dans tous les domaines, que ce soit culturel, scientifique, politique, artistique, sportif ou autre. Et cela ne s'atteint pas par le sommeil bien sûr, mais bien sûr avec la vraie volonté et la grande patience et le travail continu et jamais avec le chômage. Et si vous voulez savoir un peu sur notre dignité et notre honneur et la place et la valeur de la jeunesse musulmane, lisez un peu les histoires des compagnons du prophète alayhi salatu wassalam pour voir le vrai sacrifice et le vrai souci. C'était quoi le souci et l'inquiétude des compagnons si ce n'est que de prêcher la religion et de répandre la justice et la foi et les bons comportements. Et si on regarde un peu l'histoire de Ali ibn Abi Talib, le Mohammed ibn Qasim que je viens de citer en arabe, vous allez voir des choses vraiment incroyables. Mohammed ibn Qasim, il avait que 18 ans quand il est parti des directions de l'Inde et du Pakistan. Si ce n'était pas Mohammed ibn Qasim, après le truc les Pakistanais n'auraient pas connu l'islam. Et d'ailleurs, si vous allez à Karachi, au Pakistan, vous allez trouver le nom de Mohammed ibn Qasim écrit en haut à la gare du train. Allah Azza wa Jal a fait d'ailleurs des compléments à la jeunesse dans plusieurs versets, soit en général, comme il dit Allah Azza wa Jal, Allah a certainement agréé les croyants quand ils t'ont prêté serment d'allégeance sous l'arbre. Ici, il parle de l'adène yubay'una Nabi sallallahu alayhi wa sallam تحت الشجرة. فإن الله سبحانه وتعالى يخبر أنه رضي الله عنهم. Il dit aussi les tout premiers croyants parmi les immigrés et les auxiliaires et ceux qui l'ont suivi dans un bon comportement, Allah les a agréés. Donc ces versets sont en général pour les jeunes et les non-jeunes, mais il y a aussi d'autres versets qui ont été révélés spécialement pour la cause des jeunes, comme le verset, ou bien tous les versets de la sourate des hypocrites. Sourate al-Munafiqin. هذه جاءت كمثلبة ومنقبة عفوا لزيد بن أرقم. زيد بن أرقم, son histoire, quand il était parti dans une bataille, كان ذهب في غزوة فسمع عبد الله بن أبي بن سلول. Il a entendu dire entre ses amis ليخرجن الأعز من الأذل. وقال قبل ذلك لئن دخلنا ذكرنا بالآية. على كل يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز. قبل ذلك قبلها. إذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله نعم سواء عليهم ما استغفرت لهم تستغفر ليغفر الله لهم. هم الذين يقولون لا تنفقوا. هم الذين يقولون لا تنفقوا. عبد الله بن أبي بن أبي سلول يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. والله سبحانه وتعالى أنزل فيه الآية لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. Donc Abdullah ibn Ubay il disait ne dépensez point pour ceux qui sont auprès du messager d'Allah Azza wa Jalla afin qu'ils se dispersent. Et puis il dit si nous retournons à la Médine, les plus puissants ils vont faire sortir les plus humbles. Donc Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul كان يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا إلى أن قال الله سبحانه وتعالى خزائن السماوات والأرض إلى آخره. ثم قال بعد ذلك لا يخرجن الأعز منها الأذل يعني من المدينة. فسمع زيد بن أرقم هذا الكلام وأخبر به عمه أو خبر عمر بن الخطاب. ثم ذهب ذلك العم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بذلك. فنادى زيد le prophète sallallahu alayhi wa sallam a appelé Zayd. Il a dit est-ce que tu as entendu ça? Il a dit oui bien sûr. Il a appelé Ubay wa Ashaba, ses compagnons, ses amis. Ils ont nié. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam il a dit à Zayd que tu es un menteur. Et Zayd il est tombé malade vraiment. فقال أصابني غم وهم لم يصبني من قبله حتى أنزل الله عز وجل سورة المنافقون إذا جاءك المنافقون قالوا اشهد إنك رسول الله والله يعلم إنك رسوله والله يشهد إلى آخر آية. فها كانت هذه كأن سقفا خر على المنافقين. وكانت هذه منقبة لزيد بن أرقم ولباقي الشباب.
فأنا أقول لإخواني الشباب وأنصحهم لأن يعودوا ويقرأوا من سير سلفنا الصالح الصحابة وغيرهم ليستفيدوا منها ويجعلوها منطلقا لحياتهم ولما أمامهم من المجالات الواسعة. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأستسمح لكم أخذ أوقاتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.